بنتكلم على الموضوع كريتيكال جدا، موضوع خطر جدا، موضوع خطير بجد. بين الشخير وحدوث تلف في الشرايين السباتيه. عيان الشخير ده عيان كل الانف والاذن. انا ببقى عارف ان العيان ده هيخش يقول لي انا عندي مشكله شخير وعندي مشكله توقف في النفس، ارتفاع في ضغط الدم ومشاكل في القلب. فترات تغيير الفصول دي فترات كارثيه. بينام ومش قادر يتنفس. اهلا بيك في عالم الجيوب الانفيه. الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن والحنجرة، دكتوراه واستشاري العلاج بالليزر جامعة القاهرة، زمالة الجمعية العالمية للشخير وأمراض النوم، زمالة الجمعية الأوروبية للشخير وأمراض النوم، أستاذ زائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم. اهلا بكم. الحقيقه طبعا الشخير موضوع حتى بيزعجني هنا في الاستوديو، يعني انا وانا قاعد بتفرج على الفيديو انزعجت واحنا صاحيين وتمام امالي، يا نهار ابيض. ده لو واحد بقى جنبك فعلا في رحله ولا في عربيه ولا في اي حاجه مشكله جامده جدا. الشخير كمان مشكله مع السمنه المفرطه، لانه الاثنين يعني لو الانسان عنده عيوب معينه في مجرى الهواء وبيشخر بسببها، او مجرى التنفس وبيشخر بسببها، وبالاضافه لكده فاكتور السمنه اضيف له كمان، هيبقى زي ما بيقولوا ضربتين جامدين في الراس، يعني ضربتين جامدين يخلوا الانسان يشخر. وهنا الشخير والسمنه خطيرين جدا، لانه اللي عنده مشكله مسببه له شخير هو عنده مشكله في دخول الهواء، فعنده مشكله كبيره جدا في وظائف التنفس، اعتقد كده. فلما يجي يقبل على انه يخسس نفسه سواء بانظمه غذائيه او في اي حاجه تانية او عمليه، وظائف التنفس عنده فيها مشاكل اساسا، الاكسجين مش داخل جسمه كويس، فبالتالي هيبقى التخسيس عنده فيه مشكله، ولذلك اللي عندهم شخير وعندهم سمنه ممكن جدا يكون الشخير ده لاند مارك مهم ننتبه ليه جدا، انه مش هينفع حتى نعمل تخسيس بعمليه وندخله غرفه العمليات والتخدير وهو عنده انسداد في مجرى الهواء، الا ما يتظبط نشوف الموضوع في ايه بالتالي يعني. بس خلينا نقف قدام الشخير والسمنه، اصل دي قضيه خطيره جدا جدا ومخيفه، لانها بتاثر على الصحه طبعا، ضغط، ضربات القلب السريعه، عدم اتزان الكهرباء بتاعه القلب، كل ده ريكوردد له علاقه ب ما يسمى بالسليب ابنيا سندروم او متلازمه الانسداد الهوائي. تعالوا نتكلم في هذا الموضوع مع ضيفي العزيز، القيمه العلميه المتميزه وصاحب الاداء الرائع والعرض العلمي المتميز، الاستاذ دكتور هشام ابراهيم. اهلا بيك يا دكتور هشام بيه. اهلا يا دكتور، نورنا في الناس الحلوه. ربنا يخليك. موضوع مهم على فكره، السمنه والشخير. احدى حالاتك موجوده معانا النهارده هي الاستاذه الحاجه انشراح احمد حسن، صح كده؟ ايوه. ازيك يا حاجه انشراح؟ اهلا بيك يا دكتور. منورانا وسعيد جدا بزيارتك. الله يكرمك. ليكي قصه مهمه، قصتين الحقيقه مهمتين اللي يهمنا فيها الجزء بتاع الشخير، فهنسمع بقى الاول القصه كده باختصار من الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، وندخل في سؤال كلاسيكي، هل في علاقه بين الشخير والسمنه؟ سؤال كلاسيكي. طبعا السمنه سبب من ضمن اسباب كتيره جدا لموضوع الشخير. السمنه وزياده الوزن بتعمل ضيق في مجرى التنفس، ومجرى التنفس لما يضيق يبتدي يعمل لي الشخير، لكن بطريقه غير مباشره. ليه بقى؟ لان الضيق اللي بيحصل في مجرى التنفس بسبب السمنه، بسبب الدهون بتبقى موجوده في كل حته في الجسم، واكيد طالما موجوده في كل حته في الجسم هتبقى موجوده داخل الانف، داخل البلعوم، داخل الحلق، وده بيعمل ضيق في مجرى التنفس. لكن هنا الحقيقه احنا عندنا نقطه في منتهى الاهميه،
هذا الضيق اللي بسبب السمنه ما هواش ضيق وقتي، ما هواش حاجه تمبرري لمده شهر شهرين ثلاثه، ده ضيق بيبقى موجود سنوات طويله. هذا الضيق اللي موجود في مجرى التنفس بسبب السمنه اللي موجود لفترات زمنيه طويله سنين، لا يعني عيان السمنه عيان مريض مزمن بسبب بيؤدي الى ايه؟ بيؤدي الى تغير في الشكل التشريحي لمجرى التنفس. فتره زمنيه طويله دخول وخروج الهواء بطريقه غير سويه بسبب النيجاتيف بريشر الموجود جوه، بيؤدي الى ان يحصل تغير تشريحي. التغير التشريحي ده الحقيقه احنا بنشوفه في شكل كل جزء من اول الانف لغايه الحلق لغايه منطقه الحنجره. بنشوف شكل ايه؟ بنشوف ان الغضاريف ابتدت تتضخم، بنشوف ان سقف الحلق ابتدى يحصل فيه ترهل، بنشوف ان منطقه اللهاء او الجزء بتاع اللهاء ابتدى يحصل فيه استطاله ويحصل فيه تضخم، بنشوف ان مجرى التنفس في عيان السمنه، وبنشوف اللوز ابتدت تتضخم جدا، اللسان ابتدى يتضخم، الى جانب ان السمنه نفسها بتعمل ضيق. كل الحاجات دي كلها مع بعض بتعمل لي ضيق في التنفس، وتعمل لي شخير، وتعمل لي خنقه، وبتدخل لي العيان في مراحل سيئه جدا. عشان كده احنا بنقول دايما ان عيان السمنه السمنه ما بتؤثرش تاثير مباشر على الشخير والخنقه، لكن تاثير غير مباشر. عايزين نقول ايه كمان؟ عايزين نقول حضرتك لو جيت مقارنه بالست الحامل بيحصل فيها نقول يعني ايه تضخم وبتزيد وزنها في اخر 3-4 اشهر حمل. ولكن السؤال المهم جدا، هل الحامل في ال3-4 اشهر حمل الاخرانيين هل بيحصل لها شخير؟ ممكن، لكن هو السؤال المهم هل بيحصل لها ضيق تنفس، بيحصل لها اختناق؟ ما سمعناش ان في واحده حامل بتتخنق وهي نايمه، او بيحصل لها صوت شخير فظيع وهي نايمه. واكبر دليل على كده ان ساعه ما بتبتدي تقوم بالسلامه وتولد من تاني يوم، اذا كان في شويه شخير صغيرين بيروحوا في لحظه. ولكن السمنه، عيان السمنه لو خس هيفضل يشخر ويفضل يتخنق. ليه؟ لان ابتدى يحصل بيرمننت، تغير دائم في منطقه الحلق، منطقه التنفس بتفضل موجوده حتى لو خس. وهي دي الحقيقه نقطه مهمه جدا. في ناس مش تخان قوي عندهم شخير. بالظبط. في ناس وزنهم طبيعي وبيشخروا. بالظبط. بالظبط. يعني الناس بقى دول اللي هم وزنهم طبيعي ويشخروا، ده بيبقى عندهم مشكله في مجرى التنفس، بمعنى ان عنده اعوجاج في الحاجز الانفي، عنده تضخم في الغضاريف، عنده لحميات، عنده التهابات في الجيوب الانفيه، عنده حساسيه. ما كل الكلام ده بيعمل ضيق في مجرى التنفس في الانف. عنده لوز متضخمه كالعاده، عنده لسان متضخم، عنده مشكله في الفك. كل اللي انا قلته دون، وعيان بتلاقي حضرتك سمارت ورفيع مش تخين. فاذا السمنه في حد ذاتها ما هياش سبب اساسي للشخير، ولكن سبب غير مباشر بسبب ما تؤديه الى التغير اللي بيبقى موجود داخل الحلق. كوفاكتور، عامل مساعد. بالظبط كده، عامل مساعد، يعني بالزبط. عامل اضافي مساعد بيؤدي الى يعني ده. وممكن تكون هي السبب الوحيد، يعني يكون واحد ما عندوش اي حاجه غير ان هو وزنه زياده مثلا، ممكن وزنه زياده ويؤدي الى شخير. لازم لا ابدا ما يوصلش مرحله ابدا لازم يبقى معاه الكوفاكتور زي ما حضرتك قلت كده تاني. مشكله في الحلق، مشكله في الانف، مشكله الاثنين يجتمعوا بعض يؤدوا الى الشخير. طيب ست انشراح، انا عايزك تحكي لنا بقى قصتك المرضيه. هي فيها كذا جانب، بس احنا عايزين نركز على الاول على جانب ايه حكايه الشخير بقى معاكي؟ هو انا ما بعرفش انام، كنت ما بعرفش انام. وكل على ما اروح للدكاتره يقولوا لي انت لازم لك عمليتين. فقلت لهم ماشي، يعني يعملوا لي العمليتين. يقولوا لي لا روحي خسي. او دكتور تاني يروح مديني بخاخات واستمر بالعلاج 1-2 واتابع معاه، وفي الاخر في النهايه اروح له يقول لي لا روحي المستشفى. طب اسيبه واروح المستشفى يقول لي انت لازم لك عمليتين. انا ما بقتش اعرف انام خالص، وبقيت اكره الليل يجي عليا. ما اعرفش انام، اقوم مفزوعه من النوم، اقوم بشرقه. بقى يجي لي يعني ارتجاع السائل الحمضي يجي لي واقوم من النوم مخنوقه. دي حاجه تانية كمان. وشرقه.
فبقيت خلاص انام وانا قاعده. وزنك كان زايد؟ وزني كان زايد. كان كام؟ كان 110. 110 كيلو. وانت كان دلوقتي 110. الحمد لله 86. 86. هنتكلم عن حكايه الوزن دي شويه كده، بس الاول نتكلم على الشخير قصته. تمام. جيت مفيش خنقه طول الليل، خنقه ما اعرفش انام، ما اعرفش انام على مخده، نايمه قاعده، مفيش راحه في النوم خالص. بقيت حسيت ان انا نفس عمال يتكتم وخلاص هيجي لي اختناق بالليل يعني. تمام. فقاعده كده قدام التلفزيون لقيت الدكتور الله يكرمه الدكتور هشام، يعني عباره عن بيحكي قصتي كلها وكل الاعراض اللي عندي، وجايب حالات عاملها زيي بالظبط. فعند ما شفت الدكتور هشام اكن انا كنت في بحر غرقانه عملتي العمليه؟ رحتي انت قررت ان انت تعملي العمليه؟ قررت على طول ان انا اروح اعمل العمليه. دي العمليه الاولانيه في حياتي مش كده؟ ولا قبل كده كان في عمليات؟ لا يعني هي كانت عمليات ثانيه. حاجات لكن دي العمليه المهمه في القصه دي اهم شيء عندي. عملتيها امتى؟ انا عملتها 9/7. 9/7/2017. 2017. كويس، حلو قوي. عمليه تعامل مع الشخير في حد ذاته. ايه اللي حصل بعد كده بقى في التنفس؟ الحمد لله بعد ما عملت العمليه الحمد لله انا كان عندي ضغط، وكان ضغط من العالي يعني. والحمد لله من فضل ربنا في نفس الاسبوع اللي انا عملت فيه العمليه لقيت ضغطي بدأ يتظبط. اجي اخد علاج الضغط يجي له هبوط. تمام. فمنعت علاج الضغط شويه بشويه، اجي اقيس الضغط الاقيه مظبوط. علاقه الشخير بالحاله، يعني الحاله دي توصيف الشخير فيها ايه؟ حضرتك مدام انشراح جات لي الحقيقه جايه من ضمن حالات الشخير، حضرتك من الحالات اللي بتبقى جايه منهاره. ليه؟ الحالات الشخير بتبقى بقى لها فتره طويله جدا ولفت كتير، وبتبقى محتاجه اي حد ينقذها. الشخير عندنا حضرتك عمليه الشخير عمليه انقاذ للحياه، مش عمليه تجميليه ولا عمليه بنريح العيان شويه، بتنقذه من حاله الى حاله. كانت جايه عندها ضغط، دي حتى لدرجه ان هي كانت قايله لي انا مسافره بعد اسبوع، ولما ارجع بالسلامه اول 10 ايام كانت حاجزه. كنت حاجزه ايه يا مدام انشراح؟ كنت حاجزه مصيف قبل منها، وعند ما رحت للدكتور هشام قلت له خلي العمليه بعد المصيف. قال لي فاضل على المصيف قد ايه؟ قلت له 10 ايام. بعد ما اجي من المصيف قال لي ان شاء الله هتروح المصيف. قلت له يا دكتور خايفه اتعب وكده. قال لي لا اوعدك ان انت هتروح المصيف، ده احنا محتاجين نزول البحر عشان الميه المالحه، عشان الميه المالحه الميه المالحه. كان عندها ايه مشكله الشخير؟ كان عندها مشكله في الانف. طبعا. كان عندها حاجز انفي معوج، عوجه جامده جدا. كان عندها تضخم في اللوز فظيع جدا. كان عندها السقف الحلق عندها مرتخي، اللهاه والضيق وارتخاء في عضلات الحلق. هي كانت من العمليات يعني نقدر نقول عمليات من العمليات المالتي ليفل. اشتغلنا فيها على كذا مستوى. بالظبط، اشتغلنا فيها على الانف واشتغلنا فيها على الحلق بكل المراحل بتاعته. الحقيقه مدام انشراح بعد ما عملت عمليه جات لي بعد 3 ايام في حاله الحمد لله فضل ربنا. حاجه يعني الواحد بيحب العيان وهو داخل، اول ما يفتح الباب يخش عليا الضحكه بتاعته بعرف شكله عامل ازاي، تحسنه شكله عامل ازاي. العمليه ديت يعني ينصح انها تتعمل حتى لو الوزن زياده، ولا ننتظر يخس ويجي يعمل العمليه؟ مش تفرق حضرتك. العمليات الشخيره عمليات انقاذ للحياه. ملهاش علاقه بالوزن. ملهاش علاقه بالوزن خالص. وخاصه ان احنا بنخلي العيان عمليه الشخير لما بتتعمل العيان نفسه حالته النفسيه بعد العمليه الشخير بيتحسن جدا، اصل بيبقى مقبل يعني على الحياه. الحاجز الانفي ملوش علاقه، ده حاجه في انفه، ده حاجه كونجينيتال بالظبط. بس انا برضه سؤال بساله دايما لنفسي، هل انه هو شاب بتظهر عنده مشاكل الشخير ولا بتتطور مع الوقت؟ ولو تطورت هتتطور ليه؟ هو ده سؤال حلو جدا. والسؤال ده الحقيقه ما اقدرش اجاوب عليه اجابه زي ما بيقولوا اجابه واحده. لان عيان الشخير عيان متغير. ايه اللي عنده يخليه يشتكي وفي انهي سن؟
يعني عيان لما يبقى عنده كونجينيتال او مولود بعوجه في الحاجز الانفي، عوجه شديده جدا، بيبتدي يشتكي لي من اول 10 سنين مثلا. فالشكوى بتاعت ضيق التنفس 10 سنين هتنعكس على مشاكل الشخير بدري جدا من بدايه العشرينات. احنا عندنا حالات شخير بنعملها 20 سنه، وهجيب لحضرتك حالات هنا معموله 25 و30 سنه، حالات شخير معمول لها حاجز انفي، معمول لها مشاكل في الحلق وتحسن بعديها. ده معناه ان هو تعبان وشكوته بقى لها سنين طويله قبليها. عيان الشخير عندنا عيان مزمن. الزمن بيأثر على موضوع الشخير، لأن موضوع الشخير عندنا موضوع دايناميك، يعني حركي. متغير حركي. النهارده شخير، بكره شخير اكتر، بكره صوت عالي، بعده خنقه، وهكذا. فالعيان بيجي بيشتكي بايه، بيعمل ايه. هي دي الحقيقه الخبره والفحوصات وازاي نشخص العيان، وازاي نختار له العمليه، وازاي نختاره اذا كان وزنه زياده. قصه مركبه كبيره جدا بتحتاج ان العيان يبقى موجود قدامي، وكل حاله وكل عيان انتيتي لوحديها. يعني كل حاله نقدر نعمل عليها حلقه لوحدها. كمان اللي عاجبني ان انت بحثتي عن كل ده وانت يعني في سن جميل، يعني السن ده سن الشباب. الحمد لله. سن الشباب، انت لسه شباب ولسه هنشوفك يمكن الله يكرمك. كمان اكثر شبابا الفتره اللي جايه. الله يكرمك. ضيفي العزيز القيمه العلميه الكبيره الاستاذ دكتور هشام ابراهيم، نورتني وشرفتني. ضيفتي العزيزه الحاجه انشراح احمد حسن، نورتينا وشرفتينا. شكرا يا دكتور. وخلي بالكم الشخير هي او صعوبه التنفس اثناء النوم او صوت الناس اثناء النوم مشكله صحيه خطيره جدا، تنبهوا ليها ارجوكم، لان كثير من الناس شايف ان الموضوع يعني حاجه خلاص انا مستسلم له، ايه يعني بشخر هعمل ايه يعني. لا لا لا، القصه علميا لها خطوره ولها علاقه بامراض وثيقه جدا. وزي ما احنا النهارده ربطنا بين الشخير والسمنه، الشخير والضغط، الشخير واضطرابات كهربة القلب، الكلام ده مهم جدا، وخليكم دايما معنا سلام. متى نعتبر ان هذا الشخص يعاني من ضعف جنسي؟ ده اول سؤال. والسؤال الثاني الضمني، اسباب الضعف الجنسي الاكثر شهره. احنا بنقول ان احنا الشخص ده غير قادر على بدايه او استكمال العلاقه الجنسيه بشكل مرضي ليه وللطرف الثاني او الزوجه في اكتر من 80% من مرات العلاقه الزوجيه، مع بدايات يعني ادوات الفحص او الاشعاعات الجديده او الحاجات الطبيه الحديثه، بدانا نشخص الاسباب العضويه اللي ما كانتش باينه، فرفعت نسبه الاسباب العضويه الى 50%، و50% الاسباب النفسيه. الضعف الجنسي يبقى مشكله كبيره جدا اذا لم تحل، ومشكله تنتهي وتختفي اذا ذهبنا للمتخصص واوجدنا الحل.